ريال مدريد يريد ياخذ الصدارة من نادي برشلونة، وبين نادي برشلونة ونادي ريال مدريد نقطة واحد فقط. طبعا نعتبركم يا اخوي صدارة الدوري الاسباني راح يكون للنادي الملكي، راح يكون لنادي ريال مدريد، والما عجبه يدق راسه باقرب حائط. ولكن صدارة دوري ابطال اوروبا لنادي برشلونة، صدارة دوري ابطال اوروبا راح يكون لنا، وصدارة الدوري الاسباني اخذوه، مبارك عليكم. وفي هذا اليوم مباراة نادي برشلونة ونادي ريال مايوركا، واذا فاز نادي برشلونة راح يبتعد في صدارة الدوري الاسباني، اما اذا خسر فالنادي الملكي راح يكون في الصدارة. والف مبروك ان شاء الله، اخذوه حتى الليغا اخذوه، المهم احنا في صدارة الدوري ابطال اوروبا. وفي هذا اليوم انا راح اتوقع لكم نتيجة هاي المباراة، واذا توقعاتي يطلع غلط راح اقول كريستيانو عمي وعم كل برشلوني يتابعني. واخيرا نتيجة المباراة اليوم نادي برشلونة راح تفوز، ما راح تخسر، ما راح اقول لكم النتيجة، راح اقول لكم انه برشلونة اليوم راح تفوز. وارجعوا لي بعد المباراة، وانا متاكد انه كل برشلوني يريد يشوف هاي المباراة بس ما يعرف وين. تفوتون على حسابي بالتيك توك.